Mes chers élèves, bonjour, j'espère que vous allez bien. Dans la vidéo d'aujourd'hui, on va faire une nouvelle leçon de mathématiques, les racines carrées, الجذور المربعة, pour les classes de troisième année. Alors, il est l'exercice numéro 6, page 25. Calculez, عندنا petit a, جذر ثلاثة, يعني la racine de 3 fois la racine de 12. شنو خصنا نعملو هنايا؟ في هذه الحاله من تيكون عندنا التمرين بهذه الطريقه هذه محطوط لنا جذر واحد العدد في جذر واحد العدد اخر فقلنا جذر ا في جذر بي يساوي لنا جذر ا الجذر الكبير هو ا في بي يعني 3 في 12 حنا في هذه الطريقه في هذه الحاله هذه ما غاديش نخدموا بهذه الطريقه غنديروا جذر اللي ديال 3 في جذر هاد 12 غادي نحاولوا اننا نفكوها بمعنى نشوفوا جدول الضرب شنو هو العدد اللي تعطينا 12 هو 3 فاش في 4 3 في 4 إذا غتصبح عندنا جذر 3 في جذر 3 في 4 بانت لينا واحد 3 تحت الجذر إذا هنا فين غنطبقوا هذيك العلاقة ديال جذر كبير ديال أ في بي تساوي لنا جذر صغير ديال أ في جذر ديال بي إذا جذر 3 في جذر 3 في جذر 4 يعطينا جذر 3 الكل أس 2 في جذر 4 وجذر 3 الكل أس 2 غتعطينا 3 وجذر 4 غتعطينا 2 اذا غنديروا 3 في 2 غتعطينا 6 فركزوا معايا فقط الان تنحاول انني نشرح لكم طريقه باش تخدموا التمرين وغادي نرسل لكم الجواب من بعد اذا الى مرينا لبي فعندنا جذر 8 في جذر 0.5 فالغسيل ديال 8 شنو هو كذلك غادي نحاولوا اننا نعملوه على شكل 2 في 4 جذر 2 في 4 يساوي شنو هو العدد اللي تعطينا 0.5 0.5 هو 5 على 10 اذا تنديروا الغاسين هنا تنوصلوا ترجعوا الخاصيه ديالاش جذر كبير ديال ا على بي يساوي لنا جذر ا على جذر بي اذا هنا غتكون عندنا هي جذر 5 على جذر 10 جذر 5 على جذر 10 وهنا غتكون هذه حولناها للجذر ديال 2 في جذر 4 غادي نقوموا هنا بالاختزال غادي نرجعوا للجواب من بعد فقط وتنحاول انني نعطيكم طريقه باش تخدموا التمارين بالنسبه للسي عندنا جذر 5 في جذر 20 la racine de 5 fois la racine de 20 هنا كذلك تنقوموا من تكون عندنا واحد العدد هكا اللي ما يمكنناش نعملوهم على شكل يعني مربع العدد اللي يمكن لينا نعملوهم على شكل مربع وهي يعني 9 تساوي لنا 3 أس 2 4 تساوي لنا 2 أس 2 25 تساوي لنا 5 أس 2 كذلك 36 تساوي لنا 6 أس 2 49 7 أس 2 فهادو مباشرة تنكتبوهم ما من تيكون عندنا خلاف هاد الأعداد فهنا تنجيو تنديرو التفكيك هنا غادي نقومو بالتفكيك يعني تشدو 20 اشنا هي 20 هي 5 في 4 5 في 4 يبان لنا جذر 5 في جذر 5 في جذر 4 وعاد تحول جذر 5 في جذر 5 وهي جذر 5 أس 2 وهنايا غتعود لنا عندنا جذر 4 اذا غتبقى عندنا غير 5 في 2 غتعطينا 10 اذا النتيجه ديال 6 غتعطينا 10 غادي نرجع معكم الجواب ولكن من بعد ما انني نشرح لكم كذلك التمارين اللي عندكم باقي عندنا دي جذر 0.9 في جذر 10 جذر 0.9 كذلك تنشوفوا ما غادي نحولوا العدد العشري الى عدد صحيح طبيعي فخصكم تاخذوا يعني لا بوليتيك ولا لا الطريقه باش انكم تعرفوا تخدموا التمارين من تيكون عندنا عدد عشري يعني تحتمل الجذر شنو خصنا نديرو اولا اننا نحولوه الى عدد صحيح طبيعي نعم اذا عندنا 0.9 شنو هو 9 على 10 اذا الجذر كبير ديال 9 على 10 هو كذلك هو جذر صغير ديال 9 على جذر 10 في جذر 10 غنمشي الجذر ديال 10 مع الجذر ديال 10 غيبقى لنا جذر 9 يساوي 3 جذر 3 أس 2 تساوي 3 إذا النتيجة ديال دي غتعطينا 3 أمر إلى أو جذر 28 في جذر 7 كذلك أقوم بالتفكيك هنا أقوم بعملية التفكيك 28 أشنا هي 7 في 4 إذا غتبان عندي جذر 7
في جذر 4 في جذر 7. ظهروا عندي جوج ديال جذر 7. إذا عادو عندي هنايا أو كاري. إذا غيطير الجذر مع المربع غتبقى لنا 7 وهنا غتبقى لنا جذر 4 كذلك غتعطيني 2. إذا غنضرب 7 في 2 غتعطيني 14. أمر إلى F جذر 0.1 كذلك هو تنحاول أنني نرد هذا العدد العشري إلى عدد صحيح طبيعي. جذر 1 على كذلك 10 في جذر 360. أشنا هي 360؟ وهي 36 فاش في 10. إذا جذر 1 على 10 في جذر 36 في جذر 10. غادي نقومو بالاختزال بجذر 10 وغيبقى لينا 1 مضروبة في 6 غيعطينا كذلك 6. فغادي نمروا إلى الإجابة مكتوبة لتتضح يعني هكا الصورة أكثر. إذا la correction de l'exercice numéro 6 petit a est égale la racine de 3 fois la racine de 12. كيف ما شرحت لكم سابقا أن الجذر ديال 3 فوا الجذر ديال 12 غادي نقوموا بالتفكيك ديال 12. تفكيك على هذا الشكل. جذر 3 تنزلوها تنضربوها في جذر 12 وهي 3 في 4. فقط قمنا بالتفكيك. جذر A في B تعطينا جذر A في جذر B. فهنا دائما تنخدموا بالخاصيات. جذر 3 في 4 تعطينا هي جذر 3 في جذر 4. عندنا الجذر. إذا هنا وضح لنا أننا عندنا جذر 3 في جذر 3 وهي جذر 3 أو كاري يعني على بيسونس 2 يعني مربع. هنا دائما الجذر تيطير لنا المربع. الجذر تيطير معاه المربع تتبقى لنا العدد اللي هو داخل الجذر. عندنا جذر 4 وهي 2 مربع 2. كذلك الجذر تيطير معاه المربع تيبقى لنا 2. إذا بقات 3 مضروبة في 2 تساوي 6. إذا الحاصل ديال تيتا تساوي جذر 3 في جذر 2 يساوي 6. أمر إلى B. B est égal la racine de 8 fois la racine de 0,5. فهنا كذلك شنو غادي نقوموا كيف ما قلت لكم هنا عندنا عدد اللي ماشي هو أو كاري ما يمكنناش نعملو أو كاري. إذا غادي نقوموا بالتفكيك. هنا عندنا عدد عشري غادي نقوموا بالترجيع على شكل عدد صحيح طبيعي. إذا جذر 8 كم يساوي؟ إلا فكناه يعطينا جذر 4 في 2. 4 في 2 تعطينا 8 وهنايا 5 مقسومة على 10 تعطينا 0.5. يعني تنشوفوا هذا العدد اللي هو خلف الفاصلة تنحطوه هنايا تنشوفوا شحال يعني الأعداد اللي هما وراء الفاصلة عندنا فقط عدد واحد. إذا تيكون 0.1. إذا تنديرو على 10. إلا كانوا جوج الأرقام غنديرو على 100. إلا كانوا 3 الأرقام غنديرو على 1000. إذا هكا تنحصلوا على هذا الرقم باش تعرفوا منين تنجيبوه كيفاش نحولوا من عدد عشري إلى عدد صحيح طبيعي. إذا غنديرو 5 على 10. هنا الجذر ديال A على B تيساوينا جذر A على جذر B. جذر 5 على جذر 10. جذر 4 في 2 هي جذر A في B هي جذر A في جذر B هي جذر 4 في جذر 2. كذلك مازال عندنا هنايا واحد التبسيط. 4 ممكن أن نكتبوها الكتابة أو كاري هي 2 أس 2. دائما الجذر تيطير لنا المربع تيبقى لنا العدد داخل الجذر. هي مضروبة في جذر 2 في جذر 5 على جذر 10 وهي جذر 5 في جذر 2. إذا بان هنايا باش هنا أعداد اللي ممكن أننا نختزل بها. جذر 5 على جذر 5 اختزلنا به. جذر 2 وجذر 2 اختزلنا به. إذا شنو اللي تبقى لدينا؟ تبقى لدينا فقط 2. طار الجذر مع المربع وبقى لنا 2. إذا كانت هذه هي النتيجة ديال B اللي تساوي لنا racine de 8 fois la racine de 0,5 est égale à B est égale à 2. النتيجة هي 2. نمر إلى C. C est égal la racine de 5 fois la racine de 20 كم يساوي؟ نقوم كذلك هنايا بالتفكيك. هذا العدد تيبان شوية كبير. إذا غادي نقوم بعملية التفكيك. égal جذر 5 يعني la racine de 5 fois la racine de سي با لابان ديال هذه المرحله حيت ماشي انا اللي تنكتب فقط تنصحح لواحد التلميذه. اذا الجذر ديال 4 في 5 جذر 4 في 5 تعطينا 20. اذا غادي نمر جذر 5 تنزلها كما هي وتنديروا جذر 4 اللي هي 2
أو كاري زائد مضروبة في جذر 5. هنا بان لنا واحد الأوكاري، إذا غادي يمشي الجذر مع المربع، يبقى لنا فقط 2. هنا جذر 5 في جذر 5، كذلك لا غاسين دو 5 كاري، إذا غيطير الجذر مع المربع، غتبقى لنا فقط ما بداخل الجذر. كذلك هنا لا غاسين مع المربع غادي يمشي، غتبقى لنا فقط 2. إذا 5 فوا 2 غتعطينا إيتيغال 10. سي جذر 5 في جذر 20 تعطينا 10. دائما تنشوف التمارين بحال هكا فتنقوموا بالتفكيك. الا كان عدد عشري يتحول الى عدد صحيح طبيعي، الا كان عدد شويه كبير تنقوموا بالتفكيك ديالو، يعني تنشوف نرجعوا لجدول الضرب. نمر الى الدي. لدينا الدي ايتيغال لا غاسين دو 0.9 فوا لا غاسين دو 10. فكيف ما شرحت لكم وتنعاود نكرر نفس العبارات من اجل انكم تضبطوهم. لا غاسين ديال 0.9، فعندنا كيفاش غنحولوا هذا العدد العشري الى عدد اللي هو صحيح طبيعي. فعندنا اللي هو وراء الفاصله هو 9 تنحطوه هنايا. شحال من عدد وراء الفاصله؟ عندنا غير واحد، اذا تنحطوا 0.1. الا كانوا عندنا جوج الاصفر غنكتبوا جوج الاصفر. دائما واحد، وتنشوفوا شحال من صفر وراء الفاصله. عندنا واحد تنحطوا 0.1. اذا عندنا 0.9 هو 9/10. لا غاسين اللي هو كبير ديال 9/10 فوا جذر 10. هاد الكتابه ديال جذر 9/10 ديال واحد العدد اللي هو كسري، فهو الجذر ديال البسط على جذر ديال المقام. اذا هو جذر ديال 9 على الجذر ديال 10 في جذر 10. فهنا ترجعوا بحال خدامين بالاعداد العاديين. اذا غادي نقوموا هنا بالاختزال. قمنا بالاختزال بالجذر ديال 10، تبقى لدينا جذر 9. وكذلك غنقوموا بتبسيط ديال العدد. جذر 9 يساوي لنا ماذا؟ تساوي لنا هو 3 أوكاري. 3 أوكاري مع الجذر، إذا غيطير الجذر مع المربع، سوف يطير الجذر مع المربع، تتبقى لنا فقط 3. إذا د تساوي 3. نمر إلى E. E est égal la racine de 28 fois la racine de 7. فالجذر المربع ديال الجذر ديال 28 فوا الجذر ديال 7 كم يساوي؟ كذلك تنقوم بالتفكيك. شنو هو العدد اللي تعطيني 28؟ هو 4 في 7. 4 في 7 دوم عندنا الجذر ديال ا في بي، اذا عندي جذر ا في جذر بي في جذر 7. فعندنا جذر 4 هو 2 أس 2، وجذر 7 في جذر 7 هو جذر 7 أس 2. إذا غادي يطير الجذر مع المربع، كذلك هنا غيطير الجذر مع المربع، غيبقى لنا فقط 7 هنا و2. 7 فوا 2، 7 فوا 2 est égal 14. نمر إلى F. لدينا F est égal la racine de 0,1 fois la racine de 360. فعندنا كذلك هنا عدد عشري وجب تحويله إلى عدد كسري أو عدد صحيح طبيعي. إذا شنو هي القيمة ديال 0.1 وهي 1/10. وريت لكم كيفاش أنكم تحصلوا على هذا العدد. تنحطوا هذا الواحد اللي هنايا وتنشوفوا شحال من رقم وراء الفاصلة. عندنا فقط رقم واحد، إذا تنحطوا 0.1. وكذلك تيكون عندنا هو 1/10 تعطينا 0.1. إذا هنا الخاصية اللي غادي نخدموا بها وهي جذر كبير ديال A على B. جذر كبير ديال A على B وهو الجذر ديال البسط على الجذر في المقام. إذا هو جذر 1 على جذر 10. ما بالنسبة لهذا العدد ديال جذر 360 فهو جذر ديال 36 في جذر 10. فلاحظوا انه بانت لنا واحد العشرة هنا وعندنا واحد العشرة هنا، دوم عندنا الجداءات. اذا ممكن لنا اننا نقوموا بالاختزال. غادي نختزلوا بجذر 10 بسطوا في المقام. هنا عندنا الجذر مع الكاري، غادي يطير الجذر مع تيزول لنا الكاري، غتبقى لنا فقط 6. هنا غتبقى لنا واحد مضروبه في 6 غتبقى لنا 6. اذا النتيجه ديال اف تساوي لنا 6. Exercice numéro 7. Calcul le plus simplement possible. يعني مطلوب منا أننا نحسبوا حساب يكون مبسط جدا. Petit a. La racine de 16 fois la racine de 25. شنو تنشدوا هاد العملية هادي؟ إن فوا تنشوفوا فحال هاد الأعداد 16 25 36 64 81 49
لاحظوا ان هاد الاعداد كلها ممكن اننا نديروها على واحد العدد او كاري. مثلا يعني عندنا هاد 16 وهي 4 على بيسونس 2، 4 او كاري، هنا 5 او كاري، هنا 6 او كاري، هنا 8 او كاري، هنا 9 او كاري، هنا 7 او كاري. يعني هنا عندنا واحد العمليات اللي هما بساط وبساط بزاف. غادي نرجع معكم لهذا التمرين هذا. علاش شرحت لكم هاد الاعداد خصنا ننتبهوا ليهم حين تيبقاو يتعاودوا في التمارين؟ اذا ردوا البال، الى 16 هي 4 اس 2، 25 هي 5 اس 2، يعني هذاك الجذر مع المربع تيطير تتبقى عندنا غير 5. هنا الجذر مع المربع تيطير تتبقى لنا غير 4، 4 اس 2، جذر 4 اس 2 وهي 4، جذر 25 اس 2 وهي 5، جذر 36 اس 2 وجذر 6 اس 2 وهي 6، جذر 8 أس 2 وهي 8، جذر 9 أس 2 وهي 9، جذر 7 أس 2 فهي 7. يعني هاد الأرقام هادو خاصكم تولفوهم، وإن فوا تشوفوهم تعرفوهم شحال تيساوي. يعني أي عدد نضربوه في نفسه خصنا صافي نحاولوا أننا نتخلصوا منه بالجذر. الجذر مع المربع تيبقى لنا عندنا غير العدد اللي لداخل. يعني لا غاسين دو أ أو كاري تساوي لنا أ، يعني لا غاسين ديال 4 أو كاري تعطينا 4. إذا غادي نرجع معكم لبسيطة. جذر 16 فوا جذر 25 تيساوي لنا ماذا؟ تيساوي لنا هو جذر 4 أس 2 في جذر 5 أس 2. إذا عندنا هنا الجذر مع المربع غادي يطيروا، وكذلك هي غتبقى لنا هنا 4، وهنا جذر 5 أو كاري غيطير الجذر مع المربع غتبقى لنا 5. إذا 4 في 5 غتعطينا 20. جميل. أمر إلى ب. جذر 36 في جذر 64 كم يساوي؟ عندنا 36 كيف ما قلت لكم دائما تنفكروا اننا تنضربوا عدد في نفسه. هنا 6 في 6 تعطينا 36. اذا جذر 6 في جذر 6 وهي 36 هي جذر 6 الكل اس 2 غتعطينا 6. اذا هذه القيمه هذه كلها غتعطينا 6. في جذر 64 هي جذر 8 في جذر 8 غتعطينا جذر 8 الكل اس 2 غتعطينا هي 8. إذا 8 غنضربوها في 6 كم تساوي 8 في 6 وهي 48. إذا القيمة ديال بي وهي 48. بالنسبة للسي عندنا وهي لا غاسين دو 81 فوا لا غاسين دو 49. بالنسبة لا غاسين ديال 81 وهو لا غاسين دو 9 أو كاري، هنا فوا لا غاسين دو 7 أو كاري. هنا لا غاسين غادي يمشي لنا مع الكاري، وهنا كذلك الغاسين غيمشي مع الكاري. هنا غتبقى لنا 9 فوا 7. 9 فوا 7 غتعطينا 63، يعني 63. القيمة ديال سي غتعطينا 63. نمر إلى دي. La racine de 121 fois la racine de 9. كذلك هذا تنفكروا أننا نضربوا واحد العدد في نفسه، في خوه يعني في نفسه. ف 121 أشنا هي 121 وهي 11 في 11، 11 في 11. إذا جذر 11 الكل أس 2 تعطينا هي 121. جذر 11 أس 2 تعطينا 121. إذا غنديروا لا غاسين ديال 11 أو كاري فوا لا غاسين ديال 3 أو كاري. لا غاسين غيمشي لنا مع الكاري، هنا الجذر كذلك غيمشي مع الكاري. إذا غتبقى لنا هنايا 11 في 3 هي 33. غنضربو 11 في 3 تعطينا 33. أمر إلى أو. بالنسبة لأو عندنا هي لا غاسين ديال 0.25 فوا لا غاسين دو 144. بالنسبة لهاد 0.25 خصنا نكتبوها ما تبقاش كتابة عشرية، تولي لنا كتابة اللي هي صحيحة طبيعية أو كتابة كسرية. هي 25. تنحطوا هاد العدد هذا ونشوفوا شحال من رقم وراء الفصيلة. عندنا رقمان، يعني غادي نديرو على 100 مقسوم على 100. إذا جذر كبير ديال 25 على جذر 100 في جذر 144. هنا غادي نقوموا جذر 25 وهو 5، يعني هو 5 أو كاري. جذر 5 أو كاري غيمشي الجذر مع الكاري غتبقى لنا 5 على 100. 100 هي 10 أس 2. وهنا عندنا جذر 144 وهي 12
كذلك جذر 12 كل أس 2. إذا غيطير الجذر مع الكاري، وغتبقى لنا هنا 12 على جذر 10 الكل أس 2، غتبقى لنا هنا 10. غادي ترجعوا الإجابة مكتوبة من بعد، غنشوفوا F. La racine de 245 fois la racine de 0,2. غنشوفوا هذا الطرف هذا غادي نحولوه الى عدد صحيح طبيعي او لا عدد كسري. كيف ما قلت لكم تنشدوا هاد الجوج نحطوها بسطا على 10 اللي مقاما. اذا يعود عندنا جذر 2 على جذر 10. هنا عندنا جذر 245 شحال تيساوي؟ جذر 245 وهو جذر 49 في 5، هو جذر كبير ديال 49 في 5. إذا غادي نديرو جذر 49 في جذر 5 في جذر 2 على جذر 10. جذر 49 وهو جذر 7 الكل أس 2 في جذر 5 في جذر 2 على جذر 10 اللي هو جذر 2 في جذر 5. غادي نقوموا باختزالات بالعدد ديال جذر 5 وبجذر 2، غنختزلوا بهم نهائيا، غيبقى لنا فقط جذر 2 او كاري. اذا اف غتساوي لينا 7. اذا جذر 7 او كاري، اذا فقط اف غتبقى لنا وهي 7. اذا نمر الى الاجابه مكتوبه. اذا لا كوريكسيون ديال ليكزارسيس نيميرو 7 grand A est égal la racine de 16 fois la racine de 25. الجذر ديال 16 في الجذر ديال 25. كيف ما قلت لكم تنشوفوا هذا العدد هذا واش ممكن اننا نضربوه في واحد العدد نفسه. 4 في 4 غتعطينا 16. اذا غيعطينا الجذر 4 او كاري فوا جذر 5 او كاري. اذا الجذر يعني الجذر مربع تيطير مع الجذر تيطير مع المربع تيبقى لنا 4. هنا الجذر تيطير مع 2 تيبقى لنا 5. اذا 4 في 5 غتعطينا 20، غتعطينا 20. امر الى بي. بالنسبه لبي عندنا لا راسين دو 36 فوا لا راسين دو 64. بالنسبه لا راسين دو 36 وهو لا راسين دو 6 او كاري فوا لا راسين دو 8 او كاري. غادي يطير لنا لا راسين مع الكاري، كذلك غيطير لنا الراسين مع الكاري، غيبقى لنا فقط 6 فوا 8 est égal 48. اذا بي تساوي لنا 48. بالنسبة لسي عندنا وهي لا راسين دو 81 فوا لا راسين دو 49 فهي لا راسين دو 9 او كاري فوا لا راسين دو 7 او كاري. تعطينا القيمة ديال 9 فوا 7 وهي 63. إذا سي la racine de 81 fois la racine de 49 est égale 63. أمر إلى D. D est égal la racine de 121 fois la racine de 9. دائما تنفكروا أننا نضربوا في واحد العدد النفس ديالو باش غادي نطيروا هاد المربع مع الجذر. إذا شنو هي القيمة ديال 21 وهي 11 في 11 غتعطينا 21. إذا 11 أو كاري مع الجذر غيطير الجذر مع المربع تبقى لنا 11، الجذر غيطير مع المربع تبقى لنا 3. إذا 11 فوا 3 est égal à 33. D est égal à 33. لدينا E est égal la racine de 0,25 fois la racine de 144. كيف ما سبقت شرحت لكم هنا خصنا نزولو، يعني ما يبقاش عدد عشري، خصو يولي عدد صحيح طبيعي او لا عدد كسري. فهنا غادي نكتبوه كتابه كسريه 25 على 100. وريتكم اننا تكتبوا هذا العدد بسطا والمقام تنشوفوا شحال عندنا من عدد وراء الفاصله. عندنا رقمين اذا صفرين تنديرو هو 25 sur 100. اذا الجذر لا راسين دو 25 sur 100 فوا لا راسين دو 12 فوا لا راسين دو 12. علاش 144 وهي 12 في 12؟ اذا الجذر كبير ديال 12 في 12 هو جذر 12 في جذر 12 هو جذر 12 او كاري. اذا غنتخلصوا مع الجذر مع الكاري غيبقى لنا 12. هنا الجذر غيمشي مع الكاري غتبقى لنا 5 وهنا الجذر غيمشي مع الكاري غيبقى لنا 10. اذا 5 في 12 على 10 يساوي هنا 10 هي 5 في 2 غنختزلوا ب 5 هنايا فوق لتحت. هنا 12 هي 6 في 2 كذلك غنختزلوا ب هاد جوج اللي الاسفل هنا وهنا. اذا او تساوي لنا 6. او est égal 6.
عندنا آخر عملية في l'exercice numéro 7. f est égal la racine de 245 fois la racine de 0,2. كم تساوي؟ تنشوفوا هذا العدد هذا تنقوموا بالتفكيك ديالو. حاولنا أننا نشدو هذا العدد نضربوه بواحد العدد اللي هو مصغر نضربوه في بعضيته باش يعطينا هذه القيمة. إذا ما عندناش، فقط غنقوموا هنا بعملية التفكيك. شنو هي 245 وهي 49 في 5؟ تضرب في 5 جذر كبير ديال 49 في 5 غيعطينا هو جذر صغير ديال 49 في جذر صغير ديال 5 في جذر ديال 0.2. قلت لكم غنتخلصوا من العدد العشري غنحولوه الى عدد كسري اللي هو 2 على 10. جذر كبير ديال 2 على 10 وهو جذر صغير ديال 2 على جذر صغير ديال 10 و10 كذلك هي جذر 5 في جذر 2. غتلاحظوا هنا اننا غنقوموا بالاختزال بجذر 5 وجذر 5 اللي عندنا في المقام غنختزلوا بجذر 2 كذلك مقاما غيبقى لنا جذر 7 او كاري. اذا غيطير الجذر مع الكاري غيبقى لنا 7. f est égal à 7. Et enfin, mes chers élèves, n'oubliez pas avant de quitter ma vidéo de vous abonner sur ma chaîne YouTube. Bonne chance, bon courage et bonne santé à tout le monde.